أهلا. هناك العديد من الأماكن على كوكب الأرض تحدث فيها أمور غريبة ومثيرة للدهشة. تمكن العلم من شرح بعضها في حين ظل البعض الآخر لغزا محيرا. وفي تقريرها الذي نشرته مجلة فياخي الإسبانية قالت الكاتبة إيديث سانشيز إن الظواهر الطبيعية قد تكون في بعض الأحيان السبب الرئيسي في حدوث بعض الحالات الغريبة، بينما قد تحدث أمور بشكل متكرر دون أن يوجد أي مبرر لها. ونقدم هنا 5 أمور غريبة على كوكبنا. جسر أوفرتون. جسر أوفرتون في دمبراتون باسكتلندا يعد من الأماكن التي تحدث فيه أمور غريبة. يعرفه معظم الناس بأنه جسر الكلاب المنتحرة، لأنه منذ أكثر من 50 عاما وقع إطلاق العديد من الكلاب هناك، وانتهى بها المطاف في قاع الوادي حتى الآن. فشل العلم في تفسير سبب حدوث هذه الظاهرة، حيث تصل الكلاب إلى الجسر وفجأة يبدو كأن شيئا ما يدفعها للقفز من أعلى الجسر. يعتقد البعض أن جسر أوفرتون هو المكان الذي تتلاقى فيه السماء مع الأرض، مما يمنحه قوى التنويم المغناطيسي. ويعتقد آخرون أن شبح السيدة البيضاء يجوب هذا المكان ويحث الكلاب على القفز، كما توجد شكوك تقول إن بعض الثدييات التي تعيش تحت الجسر تجذب رائحتها الكلاب. أضواء مارفا. أوردت الكاتبة أن مارفا مدينة صغيرة تقع في ولاية تكساس، وعادة ما تظهر أضواء غامضة بألوان مختلفة تشبه كرة السلة تتحرك من مكان إلى آخر، في حين أو في بعض الأحيان تكون هذه الأضواء صغيرة، وأحيانا أخرى يكون حجمها بحجم منزل أو سيارة. إنها ظاهرة رائعة لم يتمكن أحد من شرحها على الإطلاق حتى الآن. يعتبر جيمس بونيل هذه الظاهرة أكثر من غيرهم، وهو مهندس فضاء سابق في نازا تابع المنطقة خلال 12 عاما، وقد خلص إلى أن هذه الظاهرة تحدث نتيجة احتكاك تحت الأرض. مثلث برمودا. أوردت الكاتبة أنه لطالما تحورت العديد من الأساطير والخرافات حول هذا المكان، ولكن لا يمكن نفي حقيقة أن بعض الأحداث التي وقعت هناك لا تزال دون تفسير. وقد ثبت أن بعض الأدوات مثل البوصلات لا تعمل في هذه المنطقة. ولعل الأمر الأكثر إثارة للدهشة أن العديد من السفن والطائرات اختفت في هذه المنطقة. بالنسبة للبعض يعد هذا أمرا طبيعيا تماما في منطقة ذات أمواج يصل ارتفاعها إلى 18 مترا وأحيانا إلى 30 مترا، وتتميز بمناخ شديد التغير. ومع ذلك حدثت بعض حالات الاختفاء في طقس جيد. موهينغو دارو. أفادت الكاتبة بأن مدينة موهينغو دارو الغريبة تقع في وادي هندوس بجمهورية باكستان. إنها من أكثر الأماكن غموضا على وجه الأرض. توجد المدينة تحت الصحراء ويبلغ عمرها حوالي 4600 عام. كل شيء يشير إلى أن سكانها اختفوا بين عشية وضحاها، وقد عثر على سلسلة من الجثث التي كانت تعانق بعضها البعض، ويبدو أن الكثير منها مصاب بتسمم الإشعاع. ماذا حدث في هذا المكان؟ علميا لا أحد يعرف شيئا حتى الآن. شلالات الدم. تحدث في أنتاركتيكا أشياء مثيرة للدهشة، لكن هذه المرة هناك تفسير معقول لها. إن شلالات الدم في القطب الجنوبي تنبثق بالأساس من نهر تايلور الجليدي الذي يكسوه لون أحمر كثيف يشبه الدم. تعود هذه الظاهرة ببساطة إلى أن مصدر المياه ملحي للغاية ويحتوي على تركيز كبير من أكسيد الحديد، مما يضيف على الماء هذا اللون الخاص الذي يبرز أكثر عند تباينه مع لون الثلج الأبيض. إنه مكان جميل لمحبي هواية المراقبة. وأنت أو أنت، هل تعلم مكانا على هذا الكوكب غير الذي ذكرنا تحدث فيه أشياء غريبة؟ شاركنا معرفتك في التعليقات.